متصفحي موقع الجزيرة توك. ضمن الحملات المتتالية لنصرة غزة كان إرسال 15 طبيبا من مدينة مانشستر إلى غزة للقيام بمساعدة الطواقم الطبية الموجودة هناك. الجزيرة توك تقابل عددا من هؤلاء الأطباء وعددا آخر من الصحفيين والإعلاميين القادمين من غزة. أحد أفراد هذه المجموعة كان الدكتور أحمد مرعي ليحدثنا عن تجربته في قطاع غزة. دكتور أحمد، أهلا وسهلا بك. أهلا بك. دكتور أحمد، لو تعرف السادة المشاهدين. نعم. فيك أنا اسمي أحمد مرعي من جنين أصلا، استشاري أشعة تشخيصية، ويعني هنا في بريطانيا في برادفورد، وأنا أيضا مدير مؤسسة العون الطبي الدولي لفلسطين في بريطانيا، which is بالإنجليزي Palestine International Medical Aid، بيما بالستاين، واللي الموقع العنكبوتي على الإنترنت pimapalestine.com www.pimapalestine.com. نعم، احنا في هذه المؤسسة أنشئت قبل تقريبا أكثر من سنتين، تعنى بالعناية الطبية والإغاثة الطبية لفلسطين بشكل عام، ومخيمات اللاجئين في الأردن ولبنان، المخيمات الفلسطينية. وطبعا كان لنا خطة عمل، إلا أن الأحداث التي حصلت في 27 كانون أول ديسمبر بغزو غزة من قبل العدو الإسرائيلي، والمشاهد التي شاهدناها عبر الجزيرة بشكل خاص من فظاعة الموقف والمحرقة الحقيقية التي وصفها اليهود أنفسهم بأنها محرقة، وصفتها إسرائيل وبعض رجال وقيادات السياسة الإسرائيلية بأنها محرقة، وباللغة العبرية قالوها شوفا. فبعد أن رأينا هذه المناظر تداعى عدد كبير من الإخوة الأطباء هنا، وقامت المؤسسة الطبية بيما بدعوة الأطباء في منطقة مانشستر وما حولها. والحقيقة كان لدينا أطباء متطوعين من برمنغهام ومن لينكن، يعني ليست خاصة في مانشستر، إنما كانت في كل بريطانيا. فجاءنا متطوعون من برمنغهام ولينكن وكامبريا، حتى في الشمال البريطاني. وكان الأطباء المتطوعون من مختلف الجنسيات، يحملون الجنسية البريطانية، كلهم بريطانيون الجنسية ولكنهم من أصول عربية مختلفة. فبعضهم كان من غزة نفسها، وأحدهم لم يرى غزة منذ 40 عاما. موقف الحكومة البريطانية كان من هذه الزيارة، هل بسبب أي نوع من العراقيل أو؟ الحكومة البريطانية لم تساعد أيضا. كان من المفروض يعني الحكومة المصرية تطلب من السفارات أن تعطي من يريد أن يدخل غزة رسالة أنه يذهب على عاتقه، لكن رسالة السفارة البريطانية التي حصلنا عليها كانت مفادها التحذير الشديد من الذهاب إلى غزة، وأنها منطقة حرب، وأنه لا يوجد أمان هناك، وأن هناك احتمال اختطاف، وهناك الإرهاب منتعش ومنتشر في غزة، ولا تذهبوا لأنكم ممكن أن تختطفوا. لكننا حاولنا جاهدين أن نقول لهم أننا هذا الكلام لا يمكن أن يكون، خاصة بعد وقف إطلاق النار، وحاولوا أن لا يسمحوا لنا الحقيقة. فقالوا نحن لا نعطيكم هذه الورقة، ولكننا أخذنا هذه الورقة منهم ووقعناها وأرسلناها لهم وذهبنا. نعم، فكان الموقف يعني، وكان هناك أيام يعني عدد كبير من الناس، يعني هذا عندما كنا في مطار مانشستر، وأيضا عندما وصلنا المعبر كان عدد كبير من المؤسسات والهيئات الخيرية والطبية تريد أن تدخل المعبر، فكان الدخول يعني لمن كتب الله له أن يدخل. أنا هون أريد أن أسألك عن معبر رفح بشكل يعني بالتحديد، كيف كان التعامل على معبر رفح؟ سمعنا أن المعبر كان مغلق، وكانت إشكاليات الحكومة المصرية كانت تمنع دخول بعض الأطباء، وبعض يعني سمعنا حتى بعض التقارير أن الأطباء دخلوا عن طريق الأنفاق.
إلى غزة؟ كان الوضع في المعبر رفح أنه ليس مفتوحا لمن يريد أن يدخل وليس مغلقا إطلاقا. كانوا يسمحون لبعض الناس بالشروط التي قلت لك، أنه يعني إذا كنت قد حصلت على رسالة من السفارة بأنه لا مانع لديك أو لديهم أنك أن تذهب على مسؤوليتك، فكانوا احتمال أن يسمحوا لك. ومكثنا حوالي 6 ساعات ونحن نحاول أن إقناع ضابط الشرطة على المعبر أننا أطباء بريطانيون ولدينا واجب وعلينا أن ندخل، وطبعا أخيرا سمحوا لنا بالدخول. طيب ما الذي حمله الأطباء من بريطانيا وبماذا إلى غزة وبماذا عادوا؟ طبعا الذي حملوه هو خبرتهم ومشاعرهم وأشواقهم ودعمهم المعنوي لإخوانهم في غزة، وطبعا بعض الأدوية والأجهزة الطبية، منها جهاز الموجات الصوتية الذي هو أحد يعني الأجهزة موجودة هنا في الصور. فكان جهاز سونار موجات صوتية لأطباء التخدير وأطباء الطوارئ، وأيضا مجموعة كبيرة من الأدوية المضادات الحيوية وغيرها والتخدير وأدوية الآلام. طبعا بما نستطيع أن نحمل كأطباء كأفراد وليس كشحنات كبيرة يعني جدا، لكننا في بيما قد أرسلنا في وقت سابق شحنة كبيرة بمبلغ 50,000 جنيه استرليني، يعني ليس لها علاقة بالوفد ولكنها كانت سابقة لوصولنا وقد وصلت الحمد لله. سمعنا أن بعض الأطباء حمل الشوكولاتة إلى غزة. نعم. رمزية هذا العمل؟ رمزية هذا العمل أنه الأطفال في غزة كانوا في لمدة شهر، وطبعا مش أي شهر، لمدة أعوام عديدة هم تحت الحصار. فالضائقة المالية والضائقة الاقتصادية والفزع والخوف والهلع الذي مروا به في طيلة الحصار وطيلة الحرب والصواريخ والطائرات والتي يسمونها الزنانة والإف 16 والأباشي فوق رؤوسهم، فكنا يعني ندخل البهجة والسرور على قلوبهم ولو للحظات. نعلم أن هذه الشوكولاتة لن تستمر، ولكنها لحظات يعني يخرج منها من ظلمة الخوف وظلمة الفزع وظلمة الجوع وظلمة كل شيء إلى يعني أن تعلو على وجوههم بسمة ولو للحظات. نعلم أنها عابرة، ولكن نسأل الله سبحانه وتعالى أن تستمر في الوفود وأن يعني يفرج الله سبحانه وتعالى كربهم ويفتح عنهم الحصار ويرفع الحصار وتفتح المعابر. غزة كيف كان استقبال حكومة حماس لكم، أو كيف كان استقبال الوفد الطبي هناك؟ نعم، احنا كان يعني دخلنا غزة وكان يعني على الحدود كانت إجراءات روتينية، بحيث أننا يعني قامت سلطات الجوازات بإجراءاتها المعتادة، ومن ثم ذهبنا إلى المستشفى، إدارة المستشفى. يعني نحن كوفد طبي نتعامل مع الوضع الصحي ومع المستشفيات، لا نتعامل مع حكومات معينة أو مع ذلك، ولكننا نعم وجدنا كل الترحاب ومن أهل غزة ومن شعب غزة جميعهم، وخاصة الأطباء ومدير المستشفى ووزير الصحة والمسؤولين عن الصحة في غزة. حالة المشافي الفلسطينية في غزة كيف وجدتموها؟ حالة المشافي الفلسطينية في غزة يعني والإمكانيات الموجودة في غزة يعني من الأشياء التي لا يمكن أن يصدقها عقل. كيف استطاع هؤلاء القوم أن يعالجوا 5500 جريح و1300 شهيد؟ طبعا الشهداء يحتاجوا إلى ثلاجات ويحتاجوا إلى عمليات إخراج وإدخال وتقييد والتعرف على أسماء، يعني يحتاج إلى عمل، ليس أنه مستشهد فلا يحتاج إلى متابعة طبية، ويحتاج إلى جهد من وزارة الصحة بالتعرف عليه ودفنه وأهله وتعرف على أهله إلى آخره. فكيف تعامل هؤلاء الناس مع هذه الكميات الهائلة من الجرحى؟ يعني يصعب التصديق به ويصعب تخيله، إلا أنهم قوم يعني الحمد لله يعني اعتمدوا على الله سبحانه وتعالى أولا وآخرا، فكان صبرهم ودعائهم
وثباتهم هو السبب الذي جعلهم يستطيعون أن يتعاملوا مع هذه الأحداث الجسام. مثلا هذا طبعا كثير من المؤسسات الصحية قد ضربت، الطواقم الإسعاف قد قصفت واستشهد حوالي 12 شهيدا من طواقم الإسعاف، سيارات الإسعاف قد ضربت، مراكز مستشفى القدس مثلا، هذا مستشفى القدس قد ضرب وحرق، هذا مركز للمستودع الأدوية أيضا قد ضرب وأصبح أثرا بعد عين، يعني مستودعات أدوية. الأمبولانسات سيارات الإسعاف دمرت بمن فيها وعلى من فيها. فطبعا هناك طبعا إحصائية نشرت في مجلة البي ام جي بريتش ميديكال جورنال، مجلة بريطانية طبية، يعني تقول أنه حوالي 14 من 27 مستشفى في غزة و38 عيادة صحية قد ضربت وقد دمرت، بالإضافة إلى 29 سيارة إسعاف و16 شهيد، عفوا أنا قلت 12 والحقيقة 16 شهيد، و22 جرحوا جراحات مختلفة، بالإضافة إلى 1366 شهيد، ومنهم 430 طفل و111 امرأة، و5380 جريح، منهم 1078 امرأة طفل و800 امرأة. فهذه أعداد يعني مهولة جدا، والإمكانيات الطبية في هذا هو المستشفى الذي تعامل مع هذه الحادثة، مع هذه الحوادث ومع هذه الأعداد الضخمة. يعني تجولت في أقسام، وخاصة كطبيب أشعة تجولت في قسم الأشعة، والتقطت بعض الصور التي تدل على أنهم يعني قد تقول أنهم في القرن ال18 أو ال19 يعملون، ولكن هذه الإمكانيات استطاعوا في أن يثبتوا مع هذه الإمكانيات التي لا يمكن أن يقبل بها أحد في أوروبا. نوعية الإصابات التي كانت تصل إلى المستشفيات، نوعية الإصابات نعم، سمعنا عن عن أسلحة إسرائيلية محظورة قد تكون قد استخدمت في الحرب، فنوعية الإصابات التي هل تدل على أنه هناك سلاح محرم؟ نعم، وإحنا بعد أسبوعين من وقف إطلاق النار ونحن في غزة وجدنا بقايا من الفسفور الأبيض مشتعل، بقايا شظايا، وإذا تحركتها تزداد اشتعالا، وإذا وضعت عليها ماء تزداد اشتعالا. هذا بعد أسبوعين من وقف العمليات. بعد أسبوعين من وقف العمليات وفي الأحياء السكنية. طبعا هذا السلاح هو ممنوع استعماله في المناطق المدنية. الفسفور الأبيض يستعمل في الحروب كمادة دخانية تفصل الجيوش المتحاربة، الجيوش النظامية التي لديها دبابات وغير ذلك عن بعضها البعض. أنا أريد أن أذهب إلى الصورة التي فيها الفسفور الأبيض. أسبوعين في مناطق سكنية مأهولة بالسكان، وطبعا هذه الصواريخ الكبيرة جدا وزن 1.5 طن. طبعا هذه الشظايا في العظام لا يمكن أن تستخدم فيها إلا أسلحة غير مقبولة. وانظر هذه بتر أطراف، هذه تقريبا 3 أطراف لهذا، أو طرفين السفليين لهذا المريض بترة. يعني الطريقة التي تستخدم فيها الأسلحة كما يقول الخبراء، لسنا خبراء في هذا، ولكن ما شاهدنا أن الجراح، وأيضا هناك يعني إصابات لا يمكن أن عرضها على شاشات الإعلام ولا على أي ميديا تقريبا، لأنها مثيرة للإشمئزاز والتقزز، ولا يستطيع المرء أن يراها بسهولة. فيعني قد يكون صعب جدا على الإعلام أن يصورها في أي وسيلة إعلامية. هذه موجودة لدينا الصور، موجودة لدينا كمية من الصور. هذه تدل على أن الأسلحة المستعملة هي من نوع الدايم، الذي هو خليط من المواد الكيماوية، والتي تحرق الأعضاء الداخلية وتبتر الأطراف بطريقة شنيعة جدا. فهناك خبراء في هذا المجال يبحثون في هذا الموضوع، ويقولون أنه
من المؤكد أن إسرائيل استعملت أسلحة غير مسموح بها، محرمة دوليا، في حربها على الشعب الأعزل في غزة. بعيدا عن الطب، كيف رأيتم غزة؟ رأينا غزة في وجهين. رأينا أطراف غزة المدمرة وبساتينها المحروثة وأشجارها المقتلعة، وحتى بعض الحيوانات التي نفقت من جراء الحرب. فرأينا دمارا كبيرا جدا في المناطق التي حصل فيها الغزو البري، والصور الكثيرة التي أحضرناها، اقتلاع الأشجار مثلا، وحتى مدرسة الأيتام وقد دمرت تدميرا كاملا، حتى جمال البحر قد دمر من حي المنطقة التي في على الشاطئ دمرت، فالجمال أصبح ممزوجا بغصة الدمار. يعني أشجار مقتلعة، الرجل الكبير بالسن يجلس على ما تبقى له من آثار لكرسي. دمار في حوالي الأطراف، في أطراف غزة. هذا هو الفوسفور الأبيض المحروق. فرأينا يعني في الوجه وجه من وجوه غزة وجه الدمار، لكن أيضا رأينا وجه الصمود في غزة ووجه الثبات. رأينا الناس يعني منتصرين، يحسون بإحساس النصر ويتعاملون أنهم انتصروا في ثباتهم على أكبر قوة في الشرق الأوسط وحتى في العالم، رابع قوة تدميرية في العالم. ثبتوا 23 يوما في حين لم تثبت جيوش عربية مجتمعة ل6 أيام، واحتلت في تلك الحرب، حرب 67، احتلت سيناء والجولان والضفة الغربية وجزء من أراضي السعودية وجزء من لبنان في 6 أيام. وأنا كنت يعني في حينها حوالي 12 عاما أو 13 عاما، لم أرى حربا في حينها. لو سميت حرب الأيام الستة ولكنها في الحقيقة لم تكن حربا. فالعالم يتبجح بأن الأمة العربية قد خسرت معركة 67 في 6 أيام أمام إسرائيل الفتية. الحقيقة أنه لم تكن حرب، ولا يجوز أن تسمى حرب في ذلك الحين. إذا كان شعب أسلحته خفيفة جدا تصنع محليا بورشات حدادة، يستطيع أن يثبت 23 يوما أمام أسلحة الدمار الشامل التي تمتلكها إسرائيل، فكيف لأمة عربية وجيوشها الجرارة لا تستطيع أن تصمد وتخسر الأراضي والبلدان؟ الحقيقة أنها لم تكن حرب. هذه هي الحرب، جزء من الحرب الحقيقية. فكان الوجه الآخر الصمود والانتصار والثبات والإيمان. وإذا سألت أحد ما هو احتياطك، سألت أحد الشباب الذي لا يمكن، يعني لا أقدر أنه ليس أكثر من 17 عاما عمره، كان يحفر في الأنفاق يعني على الحدود. فسألته ما هي الاحتياطات التي تأخذها لكي تنجو من الموت إذا قصفت طائرة مثلا وأنت تحفر النفق؟ فقال أي احتياطات؟ لا يوجد لدينا احتياطات. إذا أراد الله سبحانه وتعالى أن نستشهد فنستشهد، وإلا فسنمضي في حفر الخنادق، وسنمضي في حفر الأنفاق، وسنمضي في حياتنا ونحن صامدون ولن يثنينا شيء. فإذا شافونا الطائرات هاي استشهدنا وتكررنا الفاتحة. الخطوات المستقبلية لبيمة، ما الذي تنوون فعله في الأيام القادمة؟ نعم، نحن يعني درسنا مع الأطقم الطبية وإدارة المستشفيات، المستشفى في غزة، ملاحظاتنا واحتياجاتهم. فوجدنا أن لديهم عجز شديد في الإمكانيات والقدرات الطبية. في القدرات الطبية هم طبعا كأطباء لم يسمح لهم الخروج للتعليم المستمر. هنا في بريطانيا الطبيب لا يسمح له بمزاولة المهنة إذا لم يحصل على 250 ساعة معتمدة في التعليم المستمر لمدة 5 سنوات. كل 5 سنوات
يجب أن يحصل على 250 ساعة معتمدة في التعليم المستمر، وإلا لا يسمح له بمزاولة المهنة. فأي طبيب يحتاج إلى تعليم مستمر حتى يبقى مطلعا على التطور، وحتى يبقى يستطيع أن يعالج الأشياء، لأنه الطب في حالة مستمرة، في حالة حركة مستمرة، لا يمكن أن تعالج المريض على خبرة 20 سنة سابقا. فيجب أن تعرف ماذا يحصل الآن. فهؤلاء الأطباء في غزة ليس لديهم مجال أن يخرجوا إلى الخارج، وكثيرا منهم في الحصار منذ سنوات وليس حديثا، فليس لديهم قدرات علمية وكفاءات كبيرة تتعامل مع الأحداث. تعاملوا مع الجراح على الأرض وبدون تعقيم وبدون أسس علمية، لكن حماهم الله سبحانه وتعالى. يعني لا يوجد أي تفسير يعني لقلة وجود الالتهابات والتعقيدات والاختلاطات التي تعقب العمليات في مثل هذه الظروف. قال لنا الأطباء أنه ونحن أيضا يعني شاهدنا أن لا يوجد هناك مضاعفات كثيرة للعمليات التي أجروها في مثل هذه الظروف، ولو أجريت هذه العمليات بدون حرب وفي ظروف أخرى لكانت هناك الالتهابات والخراج والأشياء كثيرة جدا. فلا يوجد لديهم قدرات بشرية، المتخصصين ليس لديهم تخصصات عالية، لا يوجد لديهم إمكانيات مادية. فمثلا لا يوجد لديهم أجهزة جراحة القلب والصدر. كان معنا طبيب استشاري أو أخصائي في جراحة القلب والصدر، لم يستطع أن يعمل شيئا لأن الأجهزة والطاولة العمليات وغرفة العمليات لجراحة القلب والصدر لا يستطيع. فقال لا أستطيع أن أعمل شيئا هنا في هذا المجال لأنه لا يوجد إمكانيات. يوجد لديهم مركز للسرطان، أجهزته حديثة جدا، من مدة 3 سنوات تقريبا جهز بأجهزة حديثة، ولكنه لا يعمل بسبب عدم وجود قطع وبرامج سوفت وير، برامج تشغيلية تربط بين الأجهزة مع بعض، لأنه جهاز السرطان الأشعة يحتاج إلى جهاز الرنين المغناطيسي وجهاز التصوير الطبقي حتى يحدد المكان ويحدد الجرعة. هذا يحتاج إلى برنامج يربط الأجهزة مع بعض، هذا البرنامج غير موجود. المركز لا يعمل لمدة 3 سنوات بسبب نقص هذه البرامج السوفت وير بروجرامز، وأيضا بعض الأجهزة المكملة. فهذا بالإضافة إلى الأقسام الأخرى، فليس لديهم إمكانيات مادية ولا قدرات علمية. فنحن قلنا لهم أنه نحن إن شاء الله سنحاول، والأطباء الوفد الطبي الذي كان معنا وفي بيما تعاهدنا على أن نساعدهم في تحصيل الأجهزة الناقصة مع المساعدة مع الجمعيات الخيرية الأخرى كالهيومن أبيل انترناشونال أو أي مؤسسة خيرية. أما نحن كأطباء فبالإضافة إلى مساعدتنا في التعرف على الإمكانيات اللازمة والأشياء اللازمة، نحن تعهدنا بإرسال وفود متتابعة طبية بشكل مستمر بحيث تقوم على تشغيل هذه الأجهزة وتعليم الأطباء بشكل تعليم مستمر حتى نرفع من سوية العلم والتعليم في غزة، بحيث يستطيع الطبيب أن يعتمد على نفسه. لا يوجد قلة، لا يوجد نقص في عدد الأطباء في غزة، العدد لا بأس به، لكنهم ليس لديهم خبرات، معظمهم ليس لديهم شهادات عليا أو عمق في التخصص. فكان دورنا على أن نرسل وفود متتالية كل شهر تقريبا 4 أو 5 لمدة 4 أسابيع أو أكثر أو أقل، بحيث نغطي هذا النقص إلى أن يستطيعوا أن يقفوا على أرجلهم إن شاء الله. إن شاء الله. نعم، يعني أنا أوجه نداء إلى الأطباء بشكل خاص أن يعني يدخلوا على الموقع www.pimapalestine.com، لأنه كان أهل غزة قد دافعوا عن بلادهم بشهدائهم وأطفالهم ونسائهم،
ولنا نحن دورنا كأطباء أن نعالج المرضى والجرحى والشهداء، وأن ندعم القطاع الصحي في غزة بحيث يستطيع أن يتعامل مع أي كارثة أو مع أي احتمالات مقبلة لا سمح الله. فأرجو من الأطباء في كل مكان عربا ومسلمين وغير ذلك أن يدخلوا إلى هذا الموقع وأن يسجلوا مقترحاتهم وملاحظاتهم، أو أن يتعهدوا بأن يشاركوا في الحملة التي سنذهب بها كل شهر تقريبا إلى غزة. فهناك على الموقع في خانة لمن يريد أن يشترك وأن يساهم في هذا. وأيضا إلى غير الأطباء طبعا الدعم، هذه الجهود تحتاج إلى دعم مالي. المؤسسات الخيرية في العالم كثيرة، فتستطيع لابد من دعم رفع الحصار عن غزة ودعمهم بكل أنواع الدعم وأشكاله، لأنه هذا ظلم يعني لم يقع مثله في التاريخ، أن يحاصر شعب لمدة 3 سنوات بحجات واهية، لأنه شعب يحق له المقاومة، والمقاومة حق اعترف بها المؤسسات الدولية. فالشعب في غزة والشعب في فلسطين لو رفع عنه الاحتلال لما احتاج إلى أن يقاوم، ولم يحتاج إلى أن يصنع صواريخ من حديد في مورشات حدادة. لعاش كما يعيش المجتمعات الأخرى والشعوب الأخرى لو رفع عنه الحصار ورحل عنه المحتل. لكن إلى ذلك الحين لا بد للأمة العربية والإسلامية والشعوب المتحررة والناس الذين يحبون الحرية والعدل أن يمدوا يد العون إلى الشعب الفلسطيني بكافة الأشكال، ويحاولوا رفع الحصار عنه بالمظاهرات، بالإعلام، بالدعم المادي إلى غير ذلك. إن شاء الله.